أحسن الدين وشرع لنا فيه ما هو صواب للحياة. قال الله سبحانه وتعالى في محكم بيان: اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا، وأشهد أن لا إله إلا الله له الدين الخالص، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله القائل لأصحابه: إن لكل قوم عيد. اللهم فصل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه الأخيار وسلم تسليما كثيرا، والحمد لله رب العالمين. عباد الله، اتقوا الله حق تقوى في سركم وجهركم لقوله تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أيها الآباء والأمهات، اتقوا الله تعالى وادخلوا في السلم كافة، واكتفوا فيما شرع لكم ولا تتبعوا من دونه، واعلموا أن ديننا كامل وشامل لكل ما فيه صلاح العباد في الدنيا والآخرة. إخوة الإيمان، فإننا نوجه فترة أعداء أهل الكتاب، فأي فكرة يعيشها المسلم وبأي قضيها فليسوا غرباء على هذه الفتنة، ولكن الذكرى تنفع المؤمنين. فالحمد لله أمي الله سبحانه وتعالى تنوكا بركة كألفوكا على والمالله مسامي هنا أنا بجماسر تولي مسامي هنا أنا أمين يربا يقرفلو مسامي هنا أنا أمان سيكا فلو مسامي هنا أنا كي هدري سرو يعني فيكا أمونو سرو بينيوكا أما سرو ودينا دولة أمي مسافوكا والمالو مسامي كتنيا كالفانا كسيكيما Ami masafu ga wali malo kata masami hinena ana liman yafidini mitumana ofere tula amro foka se bijuma. Ami Allah subhanahu wa ta'ala dari ka afara ala tanwalimo ka ala mukela. Ami Allah subhanahu wa ta'ala dari ka ande ala wali malo baaye ne maula ami tema mukela anye o hakli manda ma ala mukela. Allah subhanahu wa ta'ala ka ambunye ninya maya ta konsideni moro kanya namaya